عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم لحظات قرآنية. وهذه الحلقة رقم 936، ونحن في كتاب المحمديون بين إهلاك قائم وإهلاك قادم. يعني معنى كده المحمديون من قرون طويلة والإهلاك مستمر قائم وقادم. ويعني هذا هو المحور الخاص برفض الدعوة للإصلاح. ودخلنا في جزئية بقى اللي هي الحنابلة بقى، الذين مش يدعون للإصلاح بل يدعون للفساد باسم الدين بتاعهم اللي هو دين السنة. ودي الحلقة الثانية، وهذه الحلقة وما بعدها هنتوقف مع محنة الطبري يعني الذي لقي حتفه مظلوما من الحنابلة سنة 310. يعني هو أكبر اسم في تاريخ السنيين في القرن الثالث وبداية القرن الرابع. رجل مؤرخ وعمدة المؤرخين في عصره ولا زال حتى الآن، وبعدين صاحب تفاسير وبرضه مسقع حديث، ما هو سني ولأنه مفكر فله آراء. طبعا الجماعة الحنابلة لم يرضوا عنها، وهو راجل طبعا مش تبع السلطة، هو راجل مفكر حر. فالحنابلة الذين يتحكمون في الشارع أدوا إلى ما يعرف بمحنة الطبري. هنتعرض لها في الحلقة دي والحلقتين بعدها أظن، إذا ربنا سهل وكرم سبحانه وتعالى. يبقى إذن بقى يعني قول سبحانه وتعالى كان من القرون من قبلكم أولي بقية ينهون عن الفساد في الأرض. لا، ده احنا جينا بقى في عصر الحنابلة من أيام المتوكل على الله. جينا مع ناس بقى يزرعون الفساد على أنه دين، بحديث من رأى منكم منكرا فليغيره بيده فلما استطع بلسانه فإن لم يستطع نقول فبمؤخرة بقى. وأنا مش آسف يعني حاجة تقرف. شهرة الطبري أدت إلى حقد أئمة الحنابلة السنيين عليه، فتعصبوا ضده وأثاروا عليه غوغاءهم. ومن طبيعة العوام ألا تستريح للعلماء المجتهدين، وإذا كان هناك العلماء سلطة فالضحايا هم العلماء المجتهدون، حتى من داخل نفس الدين والمذهب حتى لو كانوا سنيين. يقول مؤرخ الحنبلي ابن كثير في تاريخه عن الطبري قال: كانت وفاته وقت المغرب عشية يوم الأحد ليومين بقي من شهر شوال من سنة 310، وقد جاوز 80 ب5 سنين، كان عنده 85 سنة ومش رحموه في شيخوخته، ودفن في داره. ليه؟ قال لك لأن بعض عوامل الحنابلة، ده كان صريح يعني، قال لك بعض عوامل الحنابلة ورعاعهم الرعاع بتوع الحنابلة منعوا دفنه نهارا، ومن الجهلة من رماه بالإلحاد وحاشاه من ذلك كله، بل كان أحد أئمة الإسلام علما وعملا بكتاب الله وسنة رسوله، وإنما تقلدوا ذلك يعني اللي أثار العوام عليهم عن أبي بكر محمد ابن داود الظاهري، حيث كان يتكلم فيه ويرميه بالعظائم. احنا بقى عندنا واحد بقى هنتعيش معه بقى في حلقة مخصوصة، اللي هو محمد ابن داود الظاهري الذي أثار العوام وخلاهم يعملوا محنة الطبري. ابن كثير اللي هو يعني كان في القرن الثامن الهجري، في تاريخه البداية والنهاية كان يعرف قدر الإمام الطبري، لأنه نقل عنه في التاريخ بتاعه ونقل عنه برضه في التفسير بتاعه، فكان عارف قدره. من أجل هذا كان متعاطفا مع الطبري وما حدث له. لكن برضه ابن كثير بسبب انه حنبلي فقد أعرض عن كثير من التفصيلات التي جاءت في محنة الطبري، والتي ذكرها من قبله المؤرخ صلاح الدين خليل بن أيبك الصفدي، وفي كتابه الوافي بالوفيات، وده كتاب من كام 20 جزء وقريناه كله يا مؤمن. المهم يذكر صلاح الدين خليل بن أيبك الصفدي في تاريخه أن الطبري حين قدم من بغداد من طبرستان
اللي ينتسب إليها الطبري يعني، تعصب عليه ابن الجصاص وابن عرفة والبياضي، وأثار عليه عوام الحنابلة فسألوه في المسائل الخلافية، ولما لم ترضهم إجابته رموه بمحابرهم، يعني بالدوايا الحبر بتاعهم، وكانت ألوفا طبعا، راحوا عليه ومعهم المحابر فسألوه، فالإجابة مش عجباهم فسألوه بالمحابر وكانت ألوف، فهرب منهم إلى داره، فردموا داره بالحجارة حتى صارت الحجارة على باب داره كالتل العظيم. وركب نازوك اللي هو صاحب الشرطة التركي، ففرق الناس عن داره بعشرات الألوف من الجنود. يعني معركة يا أخوان، ناس بقى عشرات الألوف من الناس رايحة عايزة تفتك بالطبري، وراح ينقذوا صاحب الشرطة معاه عشرات الألوف من الجنود. واضطر الطبري للاعتكاف في داره، وعمل كتابه المشهور في الاعتذار إليه. خلي بالكم يا اخوانا، الراجل عنده 85 سنة بعد رحلة من العلم امتدت امتدت 60 سنة، ومات. وعثروا على ذلك الكتاب مدفونا في التراب فأخرجوه ونسعوه بعد موته. ويذكر المؤرخون أن العام منعوا دفنه علنا فدفنوه سرا، ثم أتى الناس فيما بعد بعدين أفواجا يترحمون عليه. ده الطبري الذي يعني يعتبر مقتولا من الحنابلة سنة 310 عن عمر وصل 85 عاما. دول بقى الجماعة اللي بيدعوا للحق. المهم بقى ابن الجوزي اللي هو مؤرخ وقصاص وبتاع حديث وحنبلي، لم يكن أمينا في تاريخه لخصومه، وده ظهر في موضوع يعني تاريخه بقى لموضوع الطبري في وفيات سنة 310. يقول توفى أبو جعفر الطبري وقت المغرب من عشاء كذا كذا، ودفن وقد أضحى النهار يوم الاثنين برحبة يعقوب مش عارف إيه في حجرة مش عارف، وقيل بل دفن ليلا ولم يؤذن به أحد، ما حدش يعني دفن سر. ثم اضطر للقول اللي هو ابن الجوزي أنه إنما أخفيت حاله لأن العامة اللي هم الحنابلة اجتمعوا ومنعوا من دفنه بالنهار وادعوا عليه بالرفض، يعني هو متشيع طبعا، استحالة طبعا يكون متشيع، ثم ادعوا عليه الإلحاد الكفر. وهنا بيقول لك العامة ما بيقولش الحنابلة. ويهاجم الطبري ابن الجوزي عليه لعنة الله، يهاجم الطبري مدافع عن الحنابلة. يقول كتب ابن جرير في جواب، ابن جرير هو ابن جرير الطبري يعني، في جواب إلى نصر حاجب: لا عصابة في الإسلام كهذه العصابة الخسيسة. قال لك يعني وصف الحنابلة اللي هم السنيين يعني، قال لك دي عصابة خسيسة. ابن الجوزي يقول لك وهذا قبيح منه، لأنه لا ينبغي أن يخاصم من خاصمه، وأما أن يذم طائفته جميعا وهو يدري إلى من ينتسب فغاية في القبح. يعني طالما أنه هو قال إن عن الحنابلة أن هم طائفة خسيسة أو عصابة خسيسة، يبقى يستحق في نظر ابن الجوزي ما حدث له. أهلا وسهلا بكم عبادي ونرجوكم العظات القرآنية في قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير وعليكم وعليكم السلام.